كان الفلاسفة والمفكرون قديما يقطعون آلاف الأميال ويهجرون بيوتهم نحو الصحاري والكهوف البعيدة، متحملين قسوة الطبيعة ليفعلوا شيئا نكافح جميعا اليوم للهروب منه، وهو العزلة. المفارقة في عصرنا الحالي هي أننا أصبحنا نعيش في رعب من الهدوء، نهرب من أنفسنا إلى شاشات الهواتف، في حين كان الأقدمون يرون في هذا الفراغ أعظم كنز للبشرية. فلماذا يرى معظم الناس اليوم في العزلة سجنا، بينما وجد فيها الحكماء بوابتهم الوحيدة نحو الحرية المطلقة؟ وكيف تحول وحدتك من سجن إلى ملاذ آمن؟ أولاً، الفرق بين الوحدة كمرض والوحدة كاختيار حر. الوحدة التي يشتكي منها الناس هي شعور بالفقد والانفصال عن الآخرين، كأن تجلس في غرفة مزدحمة ولا يشعر بك أحد. هذه وحدة مرضية تأتي من الخارج وتهز الروح. أما الوحدة التي يختارها الحكماء فهي الخلوة الاختيارية التي يقصد بها الإنسان ربه وينقطع بها عن الناس. قال الله تعالى: واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول. هذه هي وحدة الذاكرين. قال الله تعالى في قصة أصحاب الكهف: وإذا اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فآووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. هذه الآية تؤكد أن الاعتزال عن الفساد قد يكون سببا لنشر رحمة الله عليك. ونبينا إبراهيم عليه السلام قال لقومه: وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. إبراهيم اختار العزلة عن الشرك ليتفرغ لدعاء ربه. ثم قال الله تعالى بعدها: فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. فلما اعتزلهم الله وهبه الذرية الصالحة والنبوة. انظر كيف تكون العزلة الصحيحة سببا للعطاء الإلهي. سيدنا موسى عليه السلام اختار الخلوة 40 يوما ولم تكن عقابا بل تكريما. قال تعالى: ووعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10. الفرق كبير، الأول هارب من نفسه والثاني ساع إلى ربه. الأول يسمع صدى الفراغ والثاني يسمع همس الملائكة. ثانيا، لماذا يخاف الناس من الوحدة؟ السكوت المريع أم مواجهة الذات؟ النبي صلى الله عليه وسلم حذر من صحبة السوء التي تورث الندم، لكنه لم يحذر من الصمت النافع، بل كان يتعوذ من شر القرناء ويعلم أصحابه أن المرء على دين خليله. الإنسان المعاصر مدمن على المشتتات، هاتف، أخبار، مقاطع قصيرة، كل هذا لكي لا يجلس مع نفسه دقيقة واحدة، لأن الجلوس مع النفس يعني مواجهة الأسئلة الكبيرة: من أنا؟ وإلى أين؟ وماذا بعد؟ الخوف من الوحدة هو في الأصل خوف من سماع صوت القلب الذي لم يصغ إليه أحد. قال الإمام علي رضي الله عنه كلمة ذهبية: من كثر كلامه كثر سقطه. والوحدة تعلم الإنسان أن يقل كلامه مع الناس ويكثر مناجاته لربه. حتى الإمام الشافعي رحمه الله كان يصف لنا هذه المعادلة بوضوح. قال: لولا الكتب والخلوة ما تأدبت. كان يرى أن الأدب الحقيقي والعلم النافع لا ينبتان في الزحام، بل في لحظات العزلة التي تروض فيها نفسك على الصمت والتفكر. فكم من جليس ساء سريرتك، وكم من وحدة كانت خيرا من 1000 صديق لا يذكرون الله. ثالثا، الحكماء كيف حولوا العزلة إلى حضارة. تأمل سيرة العلماء. الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله ذهب إلى المحنة وحده، لكنه خرج بإرث عظيم. والإمام البخاري رحمه الله جلس في خلوته ليصنع أصح كتاب بعد كتاب الله. والإمام الشافعي رحمه الله قال: صحبة الكتب آنس من صحبة من لا يرضيك. الوحدة عندهم ليست هروبا بل زراعة للنفس. قال تعالى: ففروا إلى الله. الفرار هنا ليس فرارا من الخلق جبنا، بل طلبا للقرب من الخالق. في الخلوة يتفتح العقل وتصح النية وتكتب الكتب وتفتح الفتوحات. أكثر اللحظات إبداعا في حياة العظماء كانت في لحظات وحدتهم، عندما أغلقوا الأبواب وفتحوا النوافذ على أنفسهم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب العبد التقي الغني الخفي. رواه مسلم. والتقي الغني الخفي هو الذي لا يحب الشهرة ولا الظهور، قد اختار الخفاء والعزلة عن الأضواء، وهو غني بالله، غني النفس،
هذا هو الذي يحبه الله. رابعا، إزاي تبدأ تتدرب على الخلوة من غير ما تحس بالألم؟ التحول من الخوف من الوحدة إلى حب العزلة النافعة يحتاج إلى خطوات عملية من هدي النبي صلى الله عليه وسلم وصحابته. البدء بخلوات قصيرة. خصص نصف ساعة يوميا بلا هاتف، بلا موسيقى، بلا بشر. اجلس في ركن هادئ وقل: يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. النبي صلى الله عليه وسلم كان يخلو في غار حراء قبل الوحي، وهناك جاءه النور. ابدأ صغيرا ثم كبر. جرب أن تكتب مذكرة خاصة بوحدتك، ليس لأحد غيرك. اكتب فيها ما يمر بقلبك من هموم وأسئلة وأحلام. ستجد أن الورقة تصير صديقا لا يخون، وأن كلماتك تفتح لك أبوابا كنت تخاف أن تدخلها. الكثير من الصالحين كانوا يدونون خواطرهم في الخلوات، فتحولت إلى كتب تنير للبشرية. وحدتك قد تكون بداية كتاب لم تكتبه بعد. تذكر قول النبي صلى الله عليه وسلم: ليس الغنى عن كثرة العرض، ولكن الغنى غنى النفس. الوحدة وسيلة لتحقيق غنى النفس، فلا تخف منها. استخدم وقت الوحدة في الذكر والدعاء وقراءة القرآن بتدبر. قال تعالى: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الوحدة التي تملأها بالذكر تصبح جنة متنقلة. لا تنسى أن الرسول صلى الله عليه وسلم مدح من كان لسانه رطبا بذكر الله ولو كان وحيدا. فالوحدة في الطاعة تكريم، والخلطة في الهلاك إجرام. خامسا، الفرق بين الوحدة وقت الفتنة والوحدة وقت الحاجة للمجتمع. الإسلام لم يأمر بقطع الناس بالكلية. النبي صلى الله عليه وسلم قال: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير من الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. ولهذا سئل الشيخ ابن تيمية رحمه الله عن العزلة والخلطة فقال: لا يمكن أن يكون فيها جوابا عاما، لكن العزلة لا تمدح مطلقا، والخلطة لا تمدح مطلقا، إنما تخالط الناس بقدر ما تصيب في مجامعهم، في صلواتهم، في مجالس الخير، في الدعوة، وتجتنبه في فضول المباحات التي لا طائل من ورائها ولا فائدة. وقال الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: العزلة خير إذا كان في الخلطة شر، أما إذا لم يكن في الخلطة شر فالاختلاط بالناس أفضل. الحكمة أن تختار. في أوقات الفتن تنوي العزلة لحفظ دينك. قال النبي: يوشك أن يكون خير ما للمسلم غنم يتبع بها شعف الجبال. وفي أوقات القوة تنزل لتعمر الأرض وتقيم الحق. الحرية الحقيقية أن تملك المفتاح. إذا أردت خلطت بإتقان، وإذا أردت انعزلت بلا وجل. أما من لا يقدر على البقاء وحيدا ولو ساعة فهو عبد للزحام لا حر. لكن انتبه، ليست كل عزلة محمودة. النبي صلى الله عليه وسلم حذر من صحبة السوء التي تقطعك عن الله، لكنه لم يقل بقطع الناس بالكلية، بل قال: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم خير من الذي لا يخالط الناس. إذا التوازن. اعتزل القرون الفاسدة، ولا تعتزل الخلق بدعوة الزهد. العزلة النبوية ليست هروبا من مسؤولية الدعوة، بل هي وقود للروح كي تنطلق أقوى. الخاتمة. في النهاية يا صديقي، العزلة ليست سجنا إلا إذا اخترت أن تجعلها كذلك. هي مدرسة الأبطال، ومصنع الحكماء، ومهبط الملائكة على قلوب الذاكرين. تعلم أن تميز بين الوحدة الموجعة التي تأتي من الفراغ، والعزلة المبدعة التي تأتي من الامتلاء بالله. ستجد أن أكثر اللحظات جمالا في حياتك ستكون عندما تجلس مع ربك في خلوة لا يراك فيها إلا هو. حينها ستدرك أنك لم تكن وحيدا أبدا، كنت فقط تستعد للقاء الأعظم. اللهم ارزقنا خلوة صالحة وجليسا لا يمل، وهو كتابك وسنة نبيك. ولا تجعل وحدتنا وحشة، بل اجعلها أنسا وقربا منك. لو وصلت للآخر تذكر أن الدال على الخير كفاعله. شارك الفيديو واشترك في القناة للمتابعة، وننتظر رأيك في التعليقات.